هل لاحظت أن السعال مختلف؟ السعال الجاف كأنه خبط على صدرك، صوت بدون بلغم، يأتي مع البرد أو حساسية. السعال المنتج ببلغم، الجسم ينظف نفسه من المخاط الزائد وهو يحميك. الجاف، كحة بلا إفرازات. المنتج، تشعر بشيء يريد الخروج. إذا استمر السعال أكثر من أسبوعين أو أيقظك أو صاحبه حرارة، زر طبيباً. صدرك سليم، راحتك.